واحدة يا ست عندها 12 بنت. بو، انت لسه صاحية؟ انت هتعيط ولا ايه؟ اه لسه صاحية. صاحية لحد دلوقتي ليه؟ ده الوقت اتأخر. عايز ايه؟ انت قلقتيني عليك. انا بس كنت عايز امشي يا عبيط يا لهوي. امشي يا عم. انت ما كنتيش كده معايا من الاول. ايوه سايبها كده. طب انت مش بتحبيني زي الاول ليه؟ ده انا كنت بحميكي. انا قطتك. بلا قطتك غوري. طب انت بقول لك ايه، ما تصدعنيش بدل ما بوظ لك وسع. اسكت ما تصدعنيش. بعيط. وانت بتكلمي ليه كده؟ انت مالك؟